مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. رجعنا لكم فيديو جديد. كثير طلبتوا مني نعمل رد فعل على الاخت لانا ولين اللي هي ليليان. okay يا جماعة، ما شاء الله لانا ولين ليليان، حلو والله اساميهم يا جماعة. فحبايب قلبي مثل ما بتعرفوا هي اختها الكبيرة، بس يا جماعة انا ما شفت تيك توك ابدا ابدا، فكتير كتبتوا لي بكومنتات اخر فيديوهات اللي عمكم انا عملته عن لانا ولين انه يا شادي اعمل لي رد فعل على فيديوهات اختن. فيا جماعة الخير فبحس يا جماعة بصراحة ما شفت كثير فيديوهات إلها، بس شفت صفحة تيك توك إلها وناشره بعض فيديوهاتها. فاليوم يا جماعة الخير رح نشوف مع بعض سوا ورح تنصدموا يا جماعة. اللي انا انصدمت منه بس كشفت صورتها انه هي احلى من لانا ولين بمليون مرة. ما بعرف ليش يا جماعة، انا هيك رايي شفتها حلوة ما شاء الله كلها حلوين. فيا جماعة الخير اليوم حتشوفوا الفيديو معنا. قبل ما نبلش فيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة، واكتبوا تحت بالكومنتات انتوا ايش رايكم يا جماعة. رح اشوف الكومنتات كلها انا. ف okay يا جماعة ما بدي كثير اطول، فيلا نفوت بالفيديو. subscribe يا غليم. okay يا جماعة الخير، مثل ما تشوفوا هاي صفحتها فيها 192 الف. يا باطل انت اخت لانا ولين وصفحتك هيك يا باطل. okay بداية يا جماعة، ما شاء الله صلاة على النبي. هذا ابنها اكيد، هي متزوجة البنت صحيح يا جماعة. okay تسلم لعيونه. شوفوا الصلاة على النبي ما شاء الله. شوفوا تسلم لعيونه. ما لمين تشبهوا يا جماعة؟ انا احسه بيشبه لين صح؟ كتير بيشبهوا للين هيك يعني، اول من العين وهيك يا جماعة. ما شاء الله ما شاء الله. okay هلا نشوف هذا الفيديو. مثل ما تشوفوا هي بنتها كمان وهي هي. شوفوا لي الجمال ما شاء الله يا جماعة، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. okay فيعني انه خلاص. ها هي بظن نفس الحفلة اللي صوروا عليها لانا ولين صح يا جماعة؟ ما شاء الله الام والبنت والاخت والعيلة كلها يا جماعة. مياد مياد وميلا صح؟ ايه okay. هي عين، هي عيون. ضل بدي اعمل هيك انا اليوم. لا ما شاء الله شو هذا يا جماعة، ترى والله اكيد اكيد. شوفوني ترى البنت حجابها بجنن بجنن، يعني تخيلوا لانا ولين تحجبوا يا جماعة كيف بس والله يا جماعة. ترى هي متجوزة بكرة، بس لانا ولين كمان، لانا ولين كمان يتجوز يا جماعة اكيد رح تتحجبوا وهالقصص كلها. قصة عشقنا قصة مو عادية، لون النوارس بيضحين النية. ايوه هدول اولادها، بس هيك ليش مخبشين على وشهم مع انه باول فيديو شفتهم يعني انا. هذا نفس الفيديو. لا ما شاء الله، بس ما بعرف انا البنت حلوة كتير يا جماعة، بس هذا الفلتر عجب. شو طلعوا ترى كأنه مرسومين رسم. هي ها هي لانا مو ولا لين؟ خلصينا فرجينا وشك. لا شوف هون هاي اكيد لين يا جماعة. ترى البنات خلاص حلوين يا جماعة، خلاص حلوين. لحظة نشوف هون تجهيزات قبل المقابلة اخواتي على التلفزيون. شو عم تبخرن يعني؟ شوفوا لي توم جيري انتو. هاي يعني اختن حكت معهم هيك. ايوه هي امهم تمام، عيني وراسي هي امهم تمام. هي امهم، بس هي اختهم. okay هي اختهم وهي امهم. بسم الله انا ضعت يا جماعة، والله انا ضعت، والله ضعت انا. okay يا جماعة هي مين؟ هي اختهم صح؟ هي اختهم تمام، وهي امهم وهي انا فت بالحيط، يشبهوا بعض يا الله. يعني هي امهم ولا اختهم؟ هي اختهم ولا فت بالحيط والله العظيم. okay نشوف غير فيديوهات يا جماعة، نشوف غير فيديوهات لحظة. okay نشوف هذا لما اختك تخرب عليك التصوير. ايوه هيك كاتبين لما اختك تخرب عليك، هي اختها تمام، بس هذيك امهم يا جماعة. ايوه فهمت يا جماعة. لا ما شاء الله الام بتشبهن بشكل فظيع. okay نشوف هون، هي اختهم يا جماعة. okay هي اختهم، هذا الفيديو. انا جد هلا معكم انصدمت، انا ما كان بعرف امهم بصراحة. هي اختهم تمام، ما شاء الله. شو الحالة يا جماعة، شو هذا؟ okay هي اختهم، هذا الفيديو تبعها. فلنشوف هون. okay هي مزبوط صح، خلاص انا ما عاد خربت، بس امهم ما بتطلع معنا كثير. okay نشوف هذا الفيديو. Hi guys، اليوم ال story انا برعايتي، اليوم لانا ولين اخواتي وما ايوه شفتوا يا جماعة، هي اختهم تمام، بس هذيك امهم. كلياتهم مشتركين مع بعض ومسويين الي surprise. Surprise. شوفوا جد هي احلى من اثنيناتهم، انا بشهد يا جماعة، هي اختهم احلى من لانا ولين. ترى والله لانا ولين ما عاد يبينوا. ظهور اخت لانا ولين لاول مرة، والدة لانا على اليوتيوب. Okay يا جماعة، هي مو اختهم، هي مو اختهم، هي امهم، اختهم هديك، لانه حاطينهم صورتين. Okay هذا ابوها. حتى الاب يا جماعة عيون. ما شاء الله العيلة كلها عيون خضر. شو شو هاد؟ ترى احكي لكم شي جد يا جماعة، اذا لانا ولين تحجبوا رح يطلعوا احلى من هيك، انا بحكي الصدق والله العظيم. Okay يا جماعة الخير، مثل ما شفتوا جد انصدمت كتير انا. هذا الفيديو يا جماعة بجد ما بعرف انه اصلا ام لانا ولين يعني ظهرت على ال social media وهيك، بس هو هذا الفيديو اللي نشرته اختهم، يعني انه حاطة هي وامها وحاطة كل عام وانت بخير، اكيد يعني عم تعايدها بعيد ميلادها او شيء، بعيد ميلادها، بعيد الام او هيك يعني. فيا جماعة الخير الصراحة انصدمت، انصدمت انه شفت ام لانا ولين واختهم كمان، ما شاء الله يا جماعة، الله يخليهم يحفظهم العيلة كلها. فحبايب قلبي كثير منكم طلبتوا مني اعمل رد فعل على اختها وهيك، فمثل ما شفتوا يا جماعة شفنا الام كمان. فانتم كمان ايش رايكم بالكومنتات؟ اكتبوا لي ايش كان يعني رد فعلكم. يعني ما بعرف انا يا جماعة انصدمت بصراحة، انا هلا مصدوم ضمن الفيديو، ما بعرف يعني انا ما توقعت اشوف امهم صراحة. فانتم كمان اكتبوا لي ايش رايكم. فهيك كان الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا تحطوا like، واللي ما كتب ال comment حلو يكتب لي. وكمان يا جماعة بدي هيك تفاعلكم قوي على الفيديوهات الجاية ان شاء الله. وحبايب قلبي في شغله، رح افتح قناة العاب ان شاء الله عن قريب، مو عن قريب يعني يمكن بهالاسبوع ان شاء الله. فحنشر شغلات حلوة. بحبكم كثير، كان معكم شادي، بشوفكم فيديو جديد، سلام.